احنا هنتكلم النهاردة عن الروشتة المساعدة على توقف الشخير أثناء النوم. أول حاجة سنور انز بخاخ بالفم، أو سنور نو مور نزل سبراي بخاخ بالأنف بالأنف. بخ فتحة أنف قبل النوم بساعة. هناك الملاحظة بقى روشتة، هناك أسباب عديدة تسبب الشخير أثناء النوم، منها احتقان أو تمدد الغدة الليمفاوية الموجودة في الحنجرة خلف الأنف، أو احتقان والتهاب اللوزتين. كذلك التشويه الخلقي للفراغ الأمامي من الأنف. ممكن سبب تاني اعوجاج الحاجز الأنفي، الحاجز بين فتحتي الأنف بسبب الشخير، بسبب ضيق مجرى الهواء داخل الأنف. السبب الثالث حساسية الأنف المزمنة التي تسبب تمدد في الأغشية الداخلية للأنف، وبالتالي ضيق مجرى الهواء والشخير. السبب الرابع المهدئات وإدمان الكحول والتدخين بسبب الشخير. سنور نو مور بخاخ للأنف، وسنور انز بخاخ للفم، تحتوي على بولي سكايريد وخلاصة النعناع وكلورو هيكسيتين ومواد مطهرة، وتساعد على عدم جفاف الحنجرة وغشاء الأنف أثناء النوم فتمنع الشخير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.